قد يعلم الله ما قلدت سيرتهم يوما وأخطأ دمع العين مجراه. مشاهدي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرحب بكم في هذه المقاطع الجديدة التي سأتحدث فيها عن موضوع شيق: مصارع الملوك. كيف قسم الله الجبابرة، كيف أهلك الله الطغاة، كيف مات الخلفاء العادلون والصالحون. لو نظرنا في تاريخنا الإسلامي وفي سير أعلامه وملوكه لرأينا أن جل الخلفاء والقادة والملوك قد ماتوا في سن صغيرة، وماتوا قتلا، معظمهم قتلوا قتلا على أيدي الطامعين والطامحين. كان جل الناس أو جل الطامعين يظن أنه في حال وصل إلى الملك سيحوز الدنيا بما فيها، سيسير الجيوش، سيكون الحاكم المطلق الذي لا يعصى له أمر. كان يحصل ذلك فيصل من يصل منهم، لكن ما يتمكن من كرسيه حتى يقتل أو يتم اغتياله. مات جل الخلفاء والملوك قتلا، وماتوا صغارا. فبعد معاوية رضي الله عنه مات ابنه يزيد بن معاوية عن 38 عاما في قرية من قرى حمص يقال لها حوارين، وكان قد ولد في قرية من غوطة دمشق يقال لها الماطرون، وهي تعرف الآن باسم ضمير. مات يزيد عند أخواله عن 38 عاما، ومات ابنه معاوية الثاني عن 20 عاما، ومات الوليد بن عبد الملك عن 48 عاما، ومات أخوه سليمان عن 43 عاما، ولم يستكمل عمر بن عبد العزيز 40. أما يزيد الناقص فقد مات عن 34. وهكذا كان جل الخلفاء لا يصلون 40، وإذا جاوز أحدهم 48 تنفس الصعداء، فما كاد أحد من الخلفاء يتجاوز هذا السن، حيث مات أبو العباس السفاح في الخلافة العباسية عن 32 عاما، وكذلك مات المهدي عن 40، ومات ابنه موسى الهادي عن 20 عاما 24 عاما، ومات الرشيد عن 40، وابنه الأمين عن 28، ومات المأمون والمعتصم عن 48، ومات الواثق عن 34. هكذا نجد أن معظم الخلفاء من بني أمية وبني العباس عدا الآباء المؤسسون، مؤسس البيت السفياني في الخلافة الأموية سيدنا معاوية بن أبي سفيان عمر 75 عاما، وكذلك عبد الملك بن مروان عمر 60 عاما، والمروانان مروان بن محمد ومروان بن الحكم عمر 60 عاما. أما ما سوى ذلك فكان جل الخلفاء يموتون في سن صغيرة، كلهم ماتوا مقتولين، كان يتم اغتيالهم بالسم. مات كثير من الخلفاء بالسم، ومات بعضهم غدرا اغتالتهم الطوائف الباطنية وأصحاب الفتن، ومات بعضهم مقتولين على أيدي الغزاة، وبعضهم ماتوا شهداء في ساحات المعارك والغزو. بعضهم قتلتهم زوجاتهم، وبعضهم قتلهم إخوانهم، وبعض الخلفاء الكبار قتلهم أبناء عمومتهم، وبعضهم قتلته أمه، وبعضهم مات في المرض ولكن في وضع غريب. كثير من الخلفاء كيزيد الناقص وأبو العباس السفاح وغيرهم ماتوا مرضى، لكن كان مرضهم غريبا وتوفوا شبابا ولم يجاوزوا 30. وبعض الخلفاء مات قرعا بالنعال، وبعضهم لم يحكم سوى يوم وليلة وقتل بعد ذلك ولكنه ظل مشهورا، وبعضهم حكم 100 عام ودعي له على المنابر ولم يحكم فعليا، ولم يحكم يوما واحدا، وبعضهم قتله رفيق دربه. هكذا إذن كانت حياة الملوك، لم تكن حياة مريحة، كان الموت يتهددهم من كل جانب، ولم يكد أحد يجتاز شبابه حتى يقتل أو يتم اغتياله أو غدره سما أو بالسيف أو بالخنجر أو عن طريق الطامعين أو الثورات والفتن. ففي هذا المقطع والمقاطع التالية سنستعرض بعض الخلفاء الذين قتلوا أو غدر بهم، وسنتحدث في هذا المقطع عمن قتل بالسم. كما نعلم أن 3 من الخلفاء الراشدين تم الغدر بهم وقتلهم، وكذلك الخليفة الراشد الخامس كما يسمونه عبد الله بن الزبير تم قتله في جوف الكعبة على يد جيش الحجاج بن يوسف وعبد الملك بن مروان. أما حكاية السم فقد بدأت في مرحلة مبكرة، فكما قلنا أن يزيد بن معاوية لم يثبت كيف مات، ولكن مات شابا. أما ابنه معاوية الثاني الذي ولد عام 44 هجرية وتوفي في نفس العام الذي توفي فيه أبوه، تولى معاوية الثاني الخلافة بعد أبيه 40 يوما، وبعضهم قالوا شهرين. ولكن بني أمية
رأوا فيه ولدا غرا وطمعوا في ملكه فسقوه السم. ظل معاوية الثاني مريضا 3 أيام، وكان معاوية الثاني معاوية بن يزيد كان فتى صالحا، جمع إليه بني أمية وسادتهم وقال: والله ما ذقت حلاوة خلافتكم، فكيف أتقلد وزرها وتتعجلون أنتم حلاوتها؟ والله إني لا أجد فيكم نفرا كأصحاب الشورى فأجعل الأمر إليهم فيجعلون الخلافة في من يرونه مناسبا، فإنني أتحلل من وزرها. فلما سمعت أمه مقالته جاءت تلطم وتصيح وتقول: يا ليتني كنت خرقة حيض ولم أسمعك تقول هذا المقال. قال: والله يا أمي يا ليتني أنا من كنت خرقة حيض ولم أتوسد هذا الأمر. ومات معاوية ابن يزيد عن 20 عاما في عام 64 هجرية في دمشق، ودفن في دمشق، وإلى الآن مقامه معروف فيها مقام معاوية الثاني. استمرت حكاية السم في بني أمية لتعود من جديد في عهد سليمان بن عبد الملك. كان سليمان بن عبد الملك من الخلفاء الذين خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا، وكان يعرف ذلك في نفسه، لكنه أوى إلى ركن شديد فاستوزر ابن عمه عمر بن عبد العزيز. كان عمر بن عبد العزيز أبو حفص حفيدا لسيدنا عمر بن الخطاب، كانت أمه أم عاصم بنت عاصم بن عمر بن الخطاب، وجدته ليلى بائعة اللبن صاحبة القصة الشهيرة، فهذه هي جدة عمر بن عبد العزيز. وقد نشأ عمر عند أخواله في المدينة، واكتسب الأخلاق العمرية والعزة العمرية والعفة العمرية، فاستوزله سليمان بن عبد الملك فنصحه بأن يقصي كل القادة الذين عينهم الحجاج، لكن سليمان اشتط في هذا الأمر فقتلهم، قتل محمد بن القاسم وقتل قتيبة بن مسلم، فثارت حوله الشائعات ولاك الناس عرضه، فأراد أن يغزو القسطنطينية ويكون فاتحها، فسار بجيشه إلى أن وصل إلى حلب إلى مرج دابق، وهناك اشتد به المرض. وكان سليمان بن عبد الملك رجلا أكولا، ورد في كتب التاريخ أوصافا خرافية لسليمان. بعضهم كان يقول أنه أكل في جلسة واحدة خروفا و6 دجاجات و70 رمانة، وبعضهم قالوا أنه أكل في جلسة واحدة 40 دجاجة. لا بد أن هذه مبالغات، لكنها لا تنطلق من لا شيء، فقد أجمعت كتب التاريخ على أنه كان رجلا أكولا. وقد دس له بنو أمية السم في فخذ خروف كان يأكله فمرض، فلما اشتد به المرض كتب في عهده وصية لابن عمه عمر بن عبد العزيز ودفعها إلى الرجاء بن حيوة، وأخذ البيعة لعمر دون أن يعرف بنو أمية من في الكتاب، ولما فضوا الكتاب فإذا به اسم عمر بن عبد العزيز، وكانوا قد أخذوا البيعة له. وهكذا توفي سليمان بن عبد الملك في مرج دامقة مسموما عن 43 عاما، وتولى بعده الخلافة الرجل الصالح عمر بن عبد العزيز. عمر بن عبد العزيز الذي أعاد مبدأ الشورى، الذي كان يحب آل البيت، وكان يقول: والله إني أتقرب إلى الله بحب آل البيت، وما على ظهر الأرض آل بيت أحب إلي منهم. وكانوا بنو أمية أعداء لأهل البيت، فمنع سيدنا عمر بن عبد العزيز شتم آل البيت على المنابر وشنع في ذلك، وكان بعض الخطباء يشتمون آل البيت على المنابر فشنع عليهم. كان عمر بن عبد العزيز يأوي إلى قرية قرب خناصر في حلب، قرية تبعد فرسخا عن المعرة يقال لها دير سمعان، وكان فيها راهب يقال له سمعان. نشأت بينه وبين عمر بن عبد العزيز صداقة حتى باعه جزءا من تلك الأرض. لما ضاق بنو أمية ذرعا بعمر بن عبد العزيز دفعوا إلى غلام له سما لكي يضعه في طعامه، فلما رفض الغلام هددوه بالقتل. ولما شرب عمر بن عبد العزيز السم وأحس بذلك في بدنه وظل في مرضه الأخير 20 يوما، دعا غلامه وقال: ما الذي حملك على ذلك؟ قال: 1000 دينار أعطيتها يا أمير المؤمنين وعلى أن أعتق. قال: هاتها. أخذ 1000 دينار وردها إلى بيت مال المسلمين، وقال: أنج بنفسك واذهب حيث لا يراك أحد، عفى الله عنك. فكان الخليفة الذي عفى عن قاتله. توفي عمر بن عبد العزيز، بكى عليه قومه وبكى عليه الناس وبكى عليه أعداؤه، حتى بكى عليه آل البيت. ومر على قبره الشريف الرضي بعد 150 عاما،
فوقف على قبره والشريف الرضي من سادة آل البيت، وكان شديد العداء لبني أمية، لكنه لما وقف على قبر عمر بن عبد العزيز قال: يا ابن عبد العزيز، لو بكت العين فتى من أمية لبكيتك، غير أني أقول قد طبت وإن لم يطب ولم يزك بيتك. أنت نزهتنا عن السب والشتم، يقصد نزه آل البيت، أنت نزهتنا عن السب والشتم، فلو أمكن الجزا لجزيتك. دير سمعان لا أغبك عاد، خير ميت من آل مروان ميتك، فلو أني ملكت دفعا لما نابك من طارئ الردى لفديتك. توفي عمر بن عبد العزيز رحمه الله، واستخلف بعده يزيد الناقص. سمي يزيد بالناقص لأنه نقص رواتب الجند. وسار الناقص على سيرة عمر بن عبد العزيز 40 يوما، ثم لم يتحمل بعد ذلك وعاد إلى سيرة بني أمية. حكم الناقص 10 سنين ثم آن أوانه. يقال أن يزيد الناقص كان في حوران، وكان يحب جارية يقال لها حبابة، انتقل إلى حوران لكي يكون إلى جوارها، لكن هذه الجارية توفيت، فيقولون أن الناقص اغتم وتوفي على إثرها بعد 17 يوما، وهذا قول ضعيف جدا، والأرجح أنه قتل مسموما، لأنه مات عن 34 عاما فقط. وليس من المعقول أن يموت خليفة وهو الخليفة عشقا بجارية، وهو الذي يملك كل الجواري والقصور ويملك الجيوش وغير ذلك. لكن لا شيء يثبت في حكاية يزيد الناقص. عادت حكاية السم من جديد في عهد بني العباس، فكان أول من استخدم السم امرأة قوية من بني العباس، كانت جارية استخدمها المهدي من اليمن، يقال لها الخيزران بنت عطاء، والخيزران هذه هي أم هارون الرشيد، وهي أم موسى الهادي. الخيزران كانت امرأة شديدة، كانت امرأة صلبة، امرأة قوية حديدية. كانت الخيزران بنت عطاء قد أقنعت المهدي بأن يجعل الخلافة في ابنه موسى الهادي ثم ابنه الرشيد، ففعل ذلك. يقال أن المهدي خرج في صيد، وكان يحب الصيد، وتبع غزالا إلى خربة، فلما دخل الخربة ركل الحصان باب الخربة، فلطم الهادي من ظهره فوقع على وجهه ومات، وهو ابن 40 عاما، ولكن الأرجح أنه مات مسموما، سمته زوجته الخيزران. وتولى الخلافة بعده موسى الهادي، ابنه موسى الهادي. موسى الهادي حينما تولى الخلافة كان عمره 24 عاما. كان أول ما بدأه موسى الهادي أن أراد أن يعزل أخاه هارون الرشيد من الخلافة، مما أثار غضب أمه الخيزران، ولكن هارون سلم في ذلك ولم يعترض، وكان يريد أن يولي عهده طفلا صغيرا، ابنه الصغير، ولم يعترض هارون على ذلك، لكن اعترضت الخيزران. وكان موسى رجلا نزقا، ولكنه كان أديبا وفصيحا وبليغا، وكان شجاعا، وكان ينازل الرشيد دائما والرشيد يغلبه. فلما حصل الخلاف بينه وبين أمه منع قادة الدولة أن يجتمعوا إليها، وقد كانت امرأة كريمة ذات مال، وكانت تنفق مالها في مصالح المسلمين، وكانت قد حفرت الترع وشقت الطرق إلى مكة، وكانت امرأة يعني معروفة بسطوتها، فكان يجتمع إليها قادة الدولة فمنعهم، وحتى أنه أغلظ في القول وقال ما فيه المعنى أنه يريد أن يقتلها. فلما سمعت بذلك دعته لكي تصالحه مع أخيه الرشيد، ولما حضر كانت قد وضعت له السم في الطعام فأكله الهادي فمات. وبعد موت الهادي ذهبت الخيزران إلى الحج، ثم عادت في خلافة ابنها الرشيد، ويقال أنها شربت السم أيضا، وتوفيت في عام 173 هجرية في اليوم الذي توفي فيه علامة العرب الخليل بن أحمد الفراهيدي. حزن الرشيد حزنا شديدا على وفاتها، وكان يحمل نعشها حافيا ويتمرغ في الطين، ودفنها في بغداد في المقبرة التي تسمى إلى الآن مقبرة الخيزران. أعزائي المشاهدين، وإلى أن نلتقي في مقطع آخر من سلسلة أعلام من أمة الإسلام نتحدث فيه عن نوع آخر من مصارع الملوك، أرجو ألا تنسوا دعم هذا الفيديو ومشاركته، ولكم مني جزيل الشكر والدعاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قد يعلم الله ما قلدت سيرته، يوما وأخطأ دمع العين.
أجرا